السلام عليكم حبايب قلبي. طبعا شوفوا هذا القفاصة، انتظروا لحظة وشوفوا ايش راح اسوي بيهن. راح افلشهن كلهن لان القفاصة كبار والحمام جاي يبرد بالليل، حتى ما جاي اقدر اغطيه، فانتظروا وشوفوا. هاي هنا طبعا خرت عليهن من فوق، مطرت الدنيا، وهالفريخ شبع ما يطين جوا. جبت له هاي الوصلة مؤقتا، خليها جوا. ها؟ ايه خلاص تفلشت. اليوم فلشت السطح وابتليت على روحي. صار هوا وصار لك الحمام 3:15. لما مفلشت هسه اليوم صدق 3 هسه بلحظة واحدة كلها مطيرة. تو واحد راد يحط علينا الا شوية، هنا حط عد ذولي. يلا خيرهن بغيرهن. هي المشكلة احنا فلشناه، بس جيب لي لم الخشب شي لم هسه هذا طن خشب، طن كل مكان خشب، مو بس خشب، خشب وحديد واشكال، حتى هذا فوق مخليله حتى لا يخرب، نايلون مدري شنو كله طاح جوا، تفلش تفليش. فيني كان برج كلش كبير. طبعا ذاك السطر انا سويت الحمام، الحمام كلهن جبت هنا. خطية صار شي فوق شي، بس ما عليهم شي. هو بس اكمل البرج كلهن عبرن هناك بعد. العفو مو كلهن بس اللوت. وهذا قفص كبير، هذا كافي وزايد. هم اريد ادور على ذن السطول اللي سويتهن لهن، سويتهن مال ماي، سطل وهاي مال براد، دبة مال براد. طبيت باليوتيوب شفتهم وسويتها. الشباب راح اسوي القفص هناك بذاك الركن، لان خوش بي مكان مال واجهية، الواجهية تجي وتقعد، بس انا الواجهية راح افصلها تفصال احسن. عندي واجهيات هواي بس مبهذلات، انا ما اريد واجهية تلزق. هسه الحمام هنا حتى يرتاحن، راح يصير القفص صغيرون ويتغطى ويصير دافي. من اسوي القفص صرت اسوي لي خانات صغار ينامن بيهن الحمام، خشبات ادقدقهن واسويهن. هنا أنا هاي الواجهية هنا راح يصير القفص، بس شنو راح يصير مرتب، انتم بعد اعطونا رايكم بيه. اذا حلو قولوا حلو، اذا مو حلو لا حد يستحي، لا حد يجامل. هاي هنا الفرخات، هذن اكثر حمام احبهن، ام عيون السود هي وفحلها. جواهن فرخات بس بعدهن صغار. هذن هنا محظوظات لان بالليل اغطيهن وهاي دافية. وهذني اللوت بيض هذني. هذا الصغير تار، هذا ابن هذا التار بعيون السود الجو اللي عنده فرخات، بس هنا زرقته جو الزواجل. هذني بيض اثنين، ما اعرف هذا فحل ما ادري شو يتعاركن بيناتهم. هذني ملات اخوي يريد يبيع شنو كلاشن كلش طويل، ما يقدر يمشي من عنده، بس قاصه هو. هذني هنا أنا جبت التور كلهن بهذا البرج، حصلا خطية بهذا البرج، على ما اكمل ذاك البرج واحول اللوت هناك واخلي التور هنا. خطية. هذني صيد. وهنا كمل القفص. شنو رأيكم شباب؟ لا تقولولي مو حلو. فصلناها تفصل، بس شنو، بس الباب ما غيرت الشبج ماله، عفته على القديم. هذا الشبج كله جديد. اذا عجبكم حطولنا لايك، اشترك بالقناة حتى يوصل لك كل شي جديد. ترتيب مرتب، السقف كله توب. وين ما خشبة زينة حطيتها فوق، جينكو حطيت فوق، حتى بيبان صاج. هاي الظروف اللي بالحايط سددتين، هاي من فوق. حبايب قلبي، هنا وصلنا لنهاية الفيديو. لا تنسونا من اللايك والاشتراك، وشكرا جزيلا.